السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة موضوع جديد أتمنى أن انتوا تتابعوه لآخر الحلقة. لما الغير عاقل يغلط ويؤمر العاقل بأنه يتضرب عشان خاطر يبطل الغلط دوت، يبقى أنا مش عارف هعمل إيه مع العاقل لما يغلط. النهاردة احنا قدام حالة كلب بيتضرب ودوت بأمر من مدربه لما يغلط. طيب النهاردة احنا هنشوف نتيجة الضرب مع الكلاب بتجيب انهي نتيجه. لو كانت النتيجه ايجابيه خير وبركه، اضربوا كلابكم براحتكم. لو النتيجه سلبيه يبقى انتوا عارفين. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس، وما تنسوش تعملوا لايك على الفيديو، وما تنسوش تعملوا شير عشان يوصل لاكبر عدد ممكن. يلا بينا. في الوهله الاولى بيبان الكلب شرس جدا وحابب انه يهجم عليك، لكن التراجع كان بدري جدا، بالذات ان ما عملتش اللي يخليه يرجع. لكن كمان بانت نفضة سريعة جدا لجسم الكلب خلتني أتأكد إن الكلب غير متزن، ولحظة التخلص من التوتر متكررة بشكل مبالغ فيه. ويلا بينا نعرف من صاحبته القصة بالكامل. أهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من حلقات ترين يور دوج ايجيبت. أنا عابد عبد المنعم، مدرب كلاب. بعض الأخطاء بنقع فيها وإحنا مش قاصدين كمدربين، ولكن النتائج اللي بنحصل عليها بعد كده بتكون مشكلة كبيرة جدا. احنا النهارده معانا استاذه دينا ومعانا كاندي، كلبه جولدن ريتريفر عندها مشكله، والمشكله ديت ظهرت مؤخرا بعد فعل والتاني والتالت. خلونا نعرف من استاذه دينا الموضوع بالكامل. صباح الفل. صباح النور. ازاي حضرتك؟ الحمد لله. ممكن تكلمينا عن الاستاذه الاول؟ الاسم، النوع، كاندي. العمر. كاندي بنوته جولدن ريتريفر 8 شهور. بسم الله ما شاء الله. اول ما جبت كاندي كانت 40 يوم. تمام. وبعدين تابعت مع الدكتور، فالدكتور قال لي ما تخرجيهاش، خليها لغايه لما تعمل الامصار تستوفي التطعيمات. بالظبط. تمام. بس وبعدين سالته على مدرب كويس، فقال لي اعرف مدرب، واداني النمر. قال لي بس بعد ما تخرجيهاش غير بعد 3 شهور. ممتاز. فعلا خدها الامصال بتاعتها، وقال لي بس استني عليها كمان شهر عشان الكورونا والحاجات دي كلها، عشان ايه ما يجيلهاش حاجه. بالظبط. اوكي. بس فجيت بقى في رمضان، اوائل رمضان بدات ادربها. كانت هي تمت تقريبا 4 شهور، فبدات ادربها. المدرب اول ما اداني خمس كلاسز في اسبوعين تقريبا، في اسبوعين. تمام. اللي هو اول اسبوع اخر الاسبوع والاسبوع اخر الاسبوع، وفي اسبوع ضغط فيه. بالظبط. كان بيتفق معايا ان احنا نقابلها في جنينه عامه، هو بياخدها يعني يقول لي اقعدي في الجنينه هنا، وبعدين ياخدها يدربها يلففها. تمام. اول يوم في التدريب هي ما كانتش لسه بتلبس الليش، كانت في البيت عادي. تمام. رفضته اول ما كنت بلبسها واخرجها بتفضل تنط عليا ومش عايزه ارفضها تمام. تمام. فهو علمها انها تمسك الليش. اول حاجه عملته فيه انها عضته في ايده، وبعدين هي اتعورت تقريبا. عضت المدرب. عض جارح ولا لا. عض لمجرد يعني اللي هو التنبيه؟ التنبيه. تمام. بس هي عضته واتعورت في مناخيرها، وانا ما شفتش اللي حصل ايه. بس انا في اللحظه دي استنتجت اللي حصل، بس سبت استاذه دينا تكمل، لان هو كان ساعتها بيمشيها تاني كده. معلش. عضته في ايده واتعورت في مناخيرها، بقت بتجيب دم. فانا بقتش فاهمه الدم ده جه منين، فهو بيقول لي الدم ده مش عارف من بقها ولا منين. قال لي هاتي لي ميه، كان السوبر ماركت جنبينا. تمام. فقلت له لا، ده من مناخيرها على فكره. تقريبا وهي بتعمل حاجه اتخبطت، انا ما اعرفش، انا ما شفتش الموقف، بس انا شفت ان مناخيرها جايبه دم. فهو فضل يوضبها في مناخيرها كده بالميه لغايه لما الدم وقف شويه، لغايه لما روحنا كان في دم. بس فهو فعلا علمها الليش، كان دي اكتر حاجه اتعلمت فيها بصراحه. بعد كده بقى علمها سيت وستي وداون واب، بس يعني هي اتعلمت، بس ما كانتش بتسمع الكلام من اول مره. مره في الثانيه هي كانت قدامه بتسمع الكلام الصراحه، عشان ابقى صادقه معاك. فلكن لما كنت اروح واطبق يعني تتكاسل، ما تلاقيش نفس النتيجه. ما اعرفش يعني ما بلاقيش نفس النتيجه. طيب عايز اسال حضرتك على حاجه. العلامات بتاعه الخوف الزايد دي ظهرت تحديدا امتى؟ قبل التدريب ولا بعد التدريب؟ مع التدريب. مع التدريب، خصوصا هو كمان قال لي لو عملت حاجه غلط تضربيها هنا، يعني ايدك كده اهو تضربيها. وللمره الثانيه استاذه دينا بتاكد لي ان طريقه التوجيه اللي كان بيتخذها المدرب كانت مبنيه على الضرب، ورفضت تقول لي اسمه نهائيا. مره واحده بكلوه ايديكي تضربيها مره واحده. قلت له طب وبعدين؟ قال لي مفيش، هي تتعلم، بقت تعند. المشكله انها بقت تعند، يعني ما اجي اضربها اللي هو انت كمان بتضربيني،
عارف اللي هو الطفل لما يزعل كاندي. من مامته لما اها تتضرب فيزود غلاسه، بالظبط. فهي كانت بتعمل كده فعلا يعني. اما اضربها ضربتها مره هنا واحده بصراحه، بس ما قدرتش لانها كانت هترجع. وبعدين قال لي لو عضتك امسكيها من بقها كده، تقفلي بقها. معلش كاندي تعالي كاندي كم قال لي امسكها من بقها كده اهو. قال لي امسكيها من بقها، لما تعضك تمسكيها من بقها كده اهو، دقيقتين 3 تبطل. الصراحه لا بطلت عض وكل ما اضربها كانت بتزيد. كل ما اضربها كانت بصراحه بتزيد. ايوه بس كنت بضربها بقى هنا ما ضربتهاش فين معلش؟ هنا في اللي هو الفخذ كده تمام. طيب احنا عايزين نقول حاجه في الموقف دوت واستنتاج. يعني انا ما بقولش حاجه تبان ان هي عجيبه، من الواضح ده كلام مدام دينا. في الفعل الكلبه لما خرجت عضت المدرب، فهي غلطت بالنسبه له، فكان منه ان هو راح مديها بالبنيه في مناخيرها. ده مش اي تفسير تاني على فكره، لان ان الكلبه تيجي بتنزف من مناخيرها ده مش حاجه غير انها اتضربت. والله عند حضرتك اي تفسير تاني للموقف؟ انا ما شفتوش. انا ما شفتوش هو عمل ايه. بس معلش لو بنخاطب دلوقتي كل انسان عاقل، وانا خدت كلبك وخرجت بيه ورجعت، كلبي او كلبك عضدني وكلبك بينزل دم من مناخيره، ده معناها لما عضني انا عملت ايه؟ انا قلت طب ان هي اشمعنى جاب دم في اليوم اللي عضني فيه؟ طيب تعالوا بقى نقيس ونتكلم بالعقل. ضربة البنية في بطن الكلب، وطبعا استاذة دينا لا حرج عليها في الحتة دي نهائي. ليه؟ لانها هي استعنت بمتخصص، فالمتخصص قال لها نعمل كده. فتضرب الكلب بايديها في بطنه، ايه النتيجة اللي حصلنا عليها؟ كلب جبان. طيب الجولدن ريتريفر مش كلب حراسة عشان نكون بس واضحين وصراحة، ولكن انا بقول ان اي كلب على سطح الارض هيحمي صاحبه لما يحبه. طيب لو الكلب النهارده وحضرتك لو حاسه ان في كلامي اي شيء غير منطقي ارفضيه على طول جدا وقدام الناس والناس تشوفه عادي، ما عنديش مشاكل في الحته دي. لو النهارده كلبي ما بيحبنيش يدافع عني ليه؟ طب انا هسال حضرتك بشكل تاني. لو النهارده افترضنا ان انت في وسط اصحابك وفي واحده تعز عليكي قوي وعرفتي ان حد بيمثل لها تهديد، هتتقبلي الموقف ببساطه ولا هتبقى حابه ان انت تدافعي عنه؟ دافع عنه. الدافع من هنا ايه؟ الحب. النهارده كل الكلاب عندها رد الفعل دوت، لدرجه ان انا دخلت على كلاب جولدن ريتريفر النهارده بقت بتدافع عن صحابها، رغم ان صحابها كانوا مقتنعين بنسبه 100% ان هم لا يمكن يدافعوا عنهم. بس لما حصل الفعل دوت اتصدموا. طب اتصدمتوا ليه؟ ده الجريفون اللي هو يعني حاجه قد كده، هو اللي هو يعني مش كلب، يعني بنهزر بنقول ده مش كلب، يعني ده قطه صغننه، دافع عن صحابه وعض الناس اللي كانت بتأذي صحابه، كانوا بيأذوا بغرض التهريج، مش بيأذوا اللي هو بيأذوا فعل يعني. ويحصل ان احنا النهارده نضرب كلبنا ونتعامل معاه بالطريقه ديت، ايه النتيجه اللي بناخدها؟ صفر. لا لوم عليكي في الحته دي، انا ما بلومكيش نهائي، انا بلوم هنا المتخصصين اللي ما زال عندهم الغرض في اذيه الحيوان. في الاول خالص بقول غير العاقل. النهارده احنا بنقول على الكلاب ان هي غير عاقله. الغير عاقل دوت، هل من الطبيعي ان انا لما اجي اتعامل معاه هيكون الدافع عندي رقم واحد هو الضرب، ولا الدافع عندي ان انا اوصله لنقطه ان هو يفهم؟ يفهم. ولو فهم من غير ضرب، هل هنا في مشكله بالنسبه لي استخدم فيها الضرب، او في دافع هنا هو ان انا استخدم الضرب، ولا خلاص انا لقيت طريق فتغاضى تماما عن حته الضرب؟ بالظبط. احنا هنقوم دلوقتي هنبتدي نشوف كاندي ايه المشاكل الواضحه عندها قوي، وهنوريها كمان لمتابعينا عشان خاطر يشوفوا، وهنشوف ايه اللي هنعمله معاها بس بعد ما نشوف ايه اللي ظهر عليها بشكل اكبر وهنعمل معاها ايه. او دلوقتي نعمل اختبار الجراءه، نشوف هل الكلب عندها تخوف من الاصوات، عندها تخوف من الهجوم، عندها رد فعل. هنشوف القصه دي كلها هتعمل فيها ايه. تعالي نشوف يلا الكاميرا.
هنبتدي نروح للخطوة التانية. أستاذة دينا قالت لي إن الكلبة ديت مدربة طاعة، من المفترض إن المدرب اشتغل طاعة. ممكن كده حضرتك تديلنا أمر ست؟ وزي ما شفتوا اديت لها الأمر كذا مرة وما سمعتش الكلام خالص. يلا بينا نرجع تاني نخش على جوه. شفنا طبعا الموقف اللي فيه كاندي، وطبعا ان انا اقول زعلان او ان انا اقول متضايق او اقول اي حاجه، خلاص الموضوع ما بقاش ينفع. يعني لما تكون دي النتيجه مع كلبي وكون ده اللي وصلت له بعد ما تعبت على كلبي وصرفت عليه مدرب وعملت معاه كل اللي ينفع وكل اللي ما ينفعش، والاقي النتيجه في الاخر تخوف للدرجه دي، مش عارف اقول ايه. طيب استاذه دينا، هل حضرتك شايفه ان احنا هنقدر نوصل مع الاستاذه دي ان شاء الله لنتيجه كويسه؟ وهل حاسه ان هي ممكن تخرج من الحاله اللي هي فيها ديت لحاله افضل وترجع كلبه سويه تاني؟ ان شاء الله، حاطه امل فيكم بصراحه، وباذن الله ظنك في محله. هنشتغل مع بعض، والمختلف عندنا ان مش انا اللي بشتغل مع الكلب بس، حضرتك كمان بتتعلمي التكنيك ازاي تتعاملي مع كلبك في اشد المواقف. العقاب عندنا ما فيهوش اي نوع من انواع الالم. حضرتك لما عاوز الفت انتباهك لشيء، فانا مش مضطر ان انا امد ايدي على حضرتك عشان حضرتك تعرفي ان في هنا غلط، لا طبعا. انا مضطر في اللحظه دي ان انا اشير لحضرتك في حاجه غلط هنا. دوت اللي هنتعامل بيه معاها الفتره اللي جايه، وان شاء الله باذن الله هتحصلي على نتيجه كويسه جدا. وتعالي بينا نشوف ايه برضو اللي هنعمله معاها، وهنفكها واحده واحده، وبعد كده ان شاء الله نشتغل عليها بقى بشكل اطول شويه لحد ما نخرجها من الحاله ديت ونعرض للناس ايه النتيجه اللي وصلنا لها. تمام باذن الله. يلا بينا. ايه رأي حضرتك في النتيجة اللي وصلنا لها لغاية دلوقتي؟ لا كويس. حاسة ان احنا هنوصل معاها لحاجة افضل؟ ان شاء الله. بإذن الله. اوعدك ان احنا الفترة اللي جاية نوصل بيها لمستوى افضل من كده بكتير، وان شاء الله هتبقى زي الفل، وهترجع تاني احسن من الاول، وهتبتدي ان هي تستقبل الموضوع. بس هنصبر عليها، هناخد معاها شوية وقت عشان خاطر تفوق من الموضوع بسرعة. واتمنى من كل متابعينا يكونوا النهارده استفادوا من الحلقه، ويكونوا عرفوا اضرار ضرب الكلاب، ويكونوا شافوا جزء صغير من التعامل مع الكلب اللي عنده تخوف من البشر، ازاي نفكه من الليله ديت. وما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتدوسوا لايك لو عجبكم الفيديو، وما تنسوش تعملوا شير للفيديو عشان يكبر يوصل لاكبر عدد ممكن. واشوفكم على خير. سلام.